Bon توا مازال قرابة الدرجة ولا درجين كاكا ويوفى 2020. عدى عام كالزحل العباد الكل، عام ان شاء الله يا رب ما يعودوا حتى مرة، الله لا يرد، فهمتني ولا؟ تو فهمتني ولا في اللحظة هذه باش نخرج في 2020 ونعاود ندخل دارنا في 2021، وان شاء الله عاد كي يجي 2021 ما يصير شيء عاد، بسم الله ان شاء الله يتعدى سلامات. تصور تعدي هيك تجي دقيقة صفر. ما زال دقيقة ويجي 2021 ونرتاحوا من هالعام لحرف. 2021 2021 باش نصيح بابا راجل 2021. أول مصيبة في 2021 الباب ما فيش كفل، بنقعد بيت البرة الليلة. الناس كلها راقدين كان أنا فايق، بنبات البرة الليلة. شو قدرت في حياتي؟ أول مصيبة في 2021. 2021 سنة سعيدة. تي وينك يا ولد، تي وينك؟ عندك عام جيت للدار راك. والله خرجت عنا وجيت السنة.